انا زين بناني مع الاسوسياسيون ديال اصحاب شريط الوردي لي زامي دو روبان روز et aussi mreda, je suis malade du cancer, j'ai un cancer du sein depuis maintenant 5 ans. Alors ce que je trouve l'association c'est que maintenant quand je l'ai avec ces sayidat avec les ayalat باش juste نقول لهم شوف حنا دزنا من هنا ومازالين عايشين ومازالين واقفين على رجلينا ومازالين عايشين عادي دونك هذه اول حاجه شعرنا طلع رجع فاش كندوزو من هذا الشيء عايشين مع عائلاتنا مع وليداتنا دونك ديجا هاد السيده كتقول ما غاديش نموت هذه اول حاجه اللي الناس كيفكروا فيها ثاني حاجه كنعاونوهم على يشوفوا الطبيب يكون عندهم الاسئله اللي يطرحوا الاسئله ديالهم للطبيب يفهموا اكثر المرض ديالهم والادويه اللي غياخذوا ما يبقاوش مخلوعين من هذا الشيء دابا تطور بزاف الطب تطور بزاف دونك كنت معاونين بزاف بالادويه وثالث حاجه سي كو كنديروا باغ اكزومبل كنعرضوا عليهم وكنديروا دي زابري ميدي ديال الشطيح ديال الغناء نجري ونمشيو اون مارش في الغابه يجيبوا معاهم وليداتهم يجيو معاهم رجالهم باش يشوفوا بان هذا المرض ما غاديش ياخذهم للحياه هادشي اللي كنديروا كنعطيو الدعم النفسي باش نعاونوا على هادشي كلشي اهم حاجه انا بعدا في ليكسبيرونس ديالي هادي 5 سنين جاني ان بروميير كانسير هادي 2 ان دوزيام كانسير كان يمكن لي نبقى جالسه في راسي ونبقى كنبكي على راسي قلت غير ما كنقدرش نعيش بحال هكا خصني نشوف بان هادشي دو فاصون بوزيتيف ونوض ونعيش وناخذ الدواء ديالي ونعيش بهادشي دوك جي شوازي دو فار بوزيتيفمون تو سا الوغ اول مره في 2013 دوك كنت خدامه ما عنديش بلاصه لهادشي عندي بنيتي عندها عمايان ما كاين حتى واحد في العائله عنده ان كانسير دوك كانت هاد الفكره بعيده بزاف عليا وبديت كنشوف بان شي حاجه عندي في التدي ديالي دوك مشيت عند الطبيب الاول الطبيب الثاني كيقولوا لي صغيره بزاف عندك 32 عام ما يمكنش تكوني مريضه في لو سان ديالي دوك انا بقيت كنرجع حتى درت لي زيكوغرافي باش لقاو بانه سي ان كانسير دو سان بيان سور اول حاجه تخلعت مع عمري ما تلاقيت واحد عنده ان كانسير ما كناش كنهضروا على هذا المرض عندك في العائله ديالي دوك قلت انا قلت بحال العيالات كلهم صافي مشيت فيها غنموت اي ابري فاش بديت مع الطبيب ديالي ولقيت بان الطبيب عندي فيه الثقه وفسر ليا ودرت الدواء وبديت كنتلاقى مع عائلات اخرين بديت كناخذ الثقه وبديت كنقول ما فاتني عايشه بهذا المرض هذا ما بقى عليا والو بيان سور كاين دي مومون تري ديفيسيل كاين صعيب شي نهار ما غاديش نقدر نوض من الفراش ولكن كنقول ما غاديش نقدر ندوز اكثر من نهار فديك الفراش غادي نهار ثاني غنوض وغنرجع لخدمتي وغنرجع لعائلتي وغادي نرجع ندير كاع اللي خاصني ندير باش نقدر نعيش حياه عاديه الوغ لا دوزيام فوا وي قلت هو سي جامي فاسيل عرفتيني ما خصناش ننسى بان سي جامي فاسيل ولكن قلت جات دوك انا كيفاش اختاريت ناخذها هي شنو خصني نسول راسي علاش عرفتي نرجع لي هذا الكونسير شنو خصني نبدل في حياتي شنو خصني ندير ديفيرامون شي حاجه كندير ماشي هي هذيك اللي كتعاود ثاني انا في سوبي غا مون كور هاد لا مالادي يعني يمكن نبقى جالسه نقول علاش السيده ربي عطاتني هذا الشيء ولا نقول شنو خصني انا نبدل باش نقدر نعاون الجسم ديالي ونعاون المونطال ديالي انا سي المونطال ايفور كنقدروا نتجاوزوا هذا الشيء واليوم عندي ان كانسير ميتاستاتيك اللي كيقولوا الله يحفظ ما يمكنلكش دوز به الا فتي 5 سنين راه انت في لي ستاتستيك عاليه الحمد لله عايشه به اي جو مو دي جو بو كونتينيو انكور انا نقول ممكن لي انا بعدا لي في التجربه ديالي اللي صعيب هو التغير ديالي كيفاش بازون زائد 10 كيلو ناقص 7 كيلو لي سورسيل كيمشي والشعر كيطيح وكلشي كيتبدل لي زوبيراسيون الاولى الثانيه الثالثه كتبقى تشوف راسك ما كتبقاش عارف راسك خصك دير خدمه باش تقبل راسك بعدا باش تقدر تبقى تضحك الا باسكو الا ما ضحكتيش ما يمكنش ميرسي سي جونتي سينو با فيفر لا في دونك سا سي لا بروميير شوز لا دوزيام شوز سي كو انا ش بارل دو مون كانسير ما كنحشمش منه لانه ماشي حشومه ماشي مشكل ما درت والو ما شفرت ما درت والو دونك جون بارل لي سولني قال لي كنقول واه في ان كانسير اي فوالا فوالا ماشي كنحشم من الناس بزاف د العيالات كيخبعوه على عائلاتهم كيخبعوه على دي بارسون تري بروش بحال لي سي تابو C'est pour ça que nous, avec la Jamaïa, on essaie d'en parler le plus possible. Il n'y a pas de tabou, c'est une maladie qui aujourd'hui a beaucoup évolué en termes de soins. Donc il faut en parler, il faut sensibiliser, il faut partager. Bien sûr, le début a été très difficile, c'est-à-dire que le mari qui est très grave, qui est comment ça fait ma femme, voilà, va mourir. Les parents, très difficile pour des parents de voir leur enfant malade, quel que soit l'âge. Donc, c'est très difficile. Il faut bien sûr, j'avais une fille qui avait 6 ans à l'époque, donc comment lui dire, comment lui expliquer. Mais tout ce que je me dis, le secret,
c'est qu'il faut en parler. Fais que tu t'adresses à l'ouahed ou que on le rassure et on partage. Tout le monde est rassuré, du coup tout le monde est solidaire. C'est-à-dire que petite قرايه جديده. قلت ما نقدرش نكون في الخدمه اللي كنت فيها قبل. دوك بديت قرايه جديده قلت فوالا بغيت نعاون عيالات اخرين اللي دايزين من هذا الشيء بغيت ندير دوك تندير دي زيتو دو كوتشينغ باش نتعلم حتى انا شي حاجه جديده ونبدل اوسي لو مون كوتيديان سكو جو في عادي فيق في الصباح جيسي دو فيغ ان بو سبور مره ان بو يوغا مره نتلاقى مع لي زامي ديال لاسوسياسيون نديرو دي بلان ديال كيفاش غنعاونو دوك فام نسافر مع ما فامي نعيش عادي Le message que j'ai envie de donner, oui, le message que j'ai envie de donner, c'est que vraiment aujourd'hui, il y a beaucoup, beaucoup, beaucoup d'espoir pour guérir du cancer. Donc d'abord, n'hésitez pas à aller vous faire dépister, c'est très important. Le plus tôt, le mieux, le plus tôt, le plus de chances de guérir de cette maladie. Et de deux, même si vous trouvez un cancer, acceptez-le, posez-vous des questions. Qu'est-ce qu'il faut faire? Qu'est-ce qu'il faut changer en vous pour mieux vivre tout ça? Quelles sont les leçons que ce cancer vient vous donner? Mais en tout cas, c'est comme ça que je l'ai pris. Et puis surtout, vivez votre vie, hein. Vivez-la.